يقول الله يعين اللكسز اللي بيدي ويعين درب كل أسبوع توطاه، أترك صلالة خلفي ينباح سدي وأقبل على دوار مرمول وعداه، وأخذ يمين بلفت ما تودي إلا لدار الطيب والعز والجاه، العيون من لو يوقف الكل ضدي ما غيرها يجبرني أدور أرضاه. لا يا صلالة استريحي وهدي، هذه تحت أقدامها جنة الله، لشدة أمي لا تظلي تشدي، الابن طفل أمه ولو كبر مبناه، يوم الخميس القلب يصبح مصدي، محتاج يسترجع تفاصيل معناه، ويرجع لدار بالهداوة تندي، بعيد عن جو المدينة وضوضاء، هذا يعشينا وهذا يغدي وهذا يفوح قهوته لعدمناه، واكثر سوالفنا بشوط التحدي، وهذا يرشح بكرة فلان، واخواه يقول منتو يا اهل الركض قدي، والسبق والناموس عندي مطاياه، يومين بديار البساطة تعدي، نسترجع البسمات ونطلع الاه، والسبت باغتنا وانا قلت ردي اللكسز لدرب عرفنا خفايا. يبارك اجازه، ضروري تاخذ اجازه. الله يبارك، ليت تسمعونا.